بس انا حاسس انك مكسوفه. مكسوفه؟ شوفي انت ربيتي، ربيتي يا حاج، ربيتي يا حاج مكسوفه، بس الكسوف ده ما بينزلش من زور، ما بياكلش معايا خالص، يعني اللي بيتكسفوا ما ببلعهمش وما بيقعدوش معايا على ترابيزه. الحق يا ماما، ده فاكرني بكسف بجد وانا لابسه له فستان ماجده، وانت فاكرني بكسف بجد؟ انا ما بكسفش بجد على فكره، انا بس كنت عايزه اقول لك يعني ايه الاكل ده اللي بيصرفوه لكم في ورديات؟ ماجده يا ماما، ماجده ماجده ايه؟ لعلمك بقى انا مش ممكن بقى اكل وبقى. ده انا ممكن اشرب. اشرب واشرب، هشربها لك وهي وقلبتها.